الخط ده هو خط الحدود بين مصر وليبيا، والخط ده هو خط الحدود بين مصر والسودان. أما الخط ده فهو خط الحدود بين محافظة مصرية جنوبية اسمها الوادي الجديد ومحافظات شمالية مطروح والجيزة والمنيا شمال الخط. الواحات البحرية هي مركز كبير تابع إداريا لمحافظة الجيزة، مش تابع لمحافظة مطروح ولا الوادي الجديد، لأنه زي ما حضرتك شايف الجيزة محافظة طويلة جدا ومتوغلة في قلب الصحراء، وطولها من عند القناطر الخيرية على فرع رشيد لغاية الحدود الجنوبية الغربية هنا أكتر من 450 كيلو. ناس كتير ما تعرفش فين هي الواحات البحرية، بس أكيد مش جمهور قناتي. أنت وأنت جاي على دايري صفت اللبن ومن شات البكاري بتدخل كده جنوب كفر غطاطي كأنك داخل طريق اسكندرية الصحراوي، لكنك بتكمل على طول في اتجاه الغرب، وبعد كده بتنزل جنوبا كأنك رايح حي الأشجار وهتمسك الأحمر اللي هو طريق الواحات. أما لو أنت جاي من داير المنيب فأنت بتاخد الطريق السياحي ده اللي هو امتداد الدايري كده، وتعدي بالعرض فوق طريق الفيوم، وكده أنت مسكت طريق الواحات. ولو جاي من ميدان الرماية على طريق الفيوم برضه بتحود يمين وتمسك طريق الواحات. طريق الواحات بيفصل بين مدينة 6 أكتوبر ومدينة حدائق أكتوبر، وبعد كده بتمشي عليه في الصحراء مسافة طويلة لغاية ما توصل هنا فتلاقي الطريق الأزرق ده. وانت كان ممكن تيجي من القاهرة للواحات البحرية على الطريق الأزرق ده. طيب ده جاي منين؟ تعال نشوف. كان ممكن تاخد طريق الفيوم وتخرج منه لطريق أسيوط الصحراوي الغربي وتمشي كده بين الفيوم وبني سويف وتدخل حدود محافظة المنيا لغاية ما توصل قصاد مدينة بني مزار، فبتيجي داخل يمين كده ببساطة وتاخد الطريق الأزرق اللي ماشي وبيدخل الصحراء الغربية ومتجه للغرب، فبيوصلك من قرب بني مزار للطريق الأحمر اللي هو جاي من الجيزة اللي هو طريق الواحات. وأول حاجة ممكن تاخد بالك منها هنا هي مناجم حديد الواحات البحرية. وفي كل الأحوال أنت لازم تدخل الطريق الأحمر ده لأن هو ده اللي بيدخل للواحات البحرية. أما الطريق الأزرق فده بيكمل للغرب وبيمر ويعدي شمال الواحات البحرية علشان يوصل للطريق اللي بيوصل بين الواحات البحرية وواحد سيوة. والطريق اللي دخل الواحات البحرية ممكن بعد ما تعدي في قلب ووسط الواحات البحرية تكمل عليه للجنوب وتوصل لواحة الفرافرة. يعني الواحات البحرية طالع منها 4 طرق: طريق رايح 6 أكتوبر والجيزة، وطريق رايح بني مزار والصحراوي الغربي، وطريق رايح الفرافرة، وطريق رايح سيوة. لكن هي الواحات البحرية نفسها جواها ايه؟ وهي عبارة عن ايه؟ اكتر حاجة هتشوفها لما تروح الواحات البحرية هي غابات النخيل. كل المناطق اللي لونها غامق دي او اخضر غامق هي ارض زراعية، لكن معظمها مليان باعداد كبيرة من اشجار النخيل. شايف الغابة دي مثلا؟ شايف كمية النخل اللي لازق في بعضه؟ وعلى بعد حوالي 5 كيلو من الغابة دي هنلاقي غابة تانية هنا برضو مليانة نخيل كتير جدا ومساحتها أكبر من الغابة الأولى. النخل ده كل سنة بيدينا أجود وأطعم أنواع التمور. وعندك كمان غابة هنا لكنها أصغر من الغابتين اللي شفناهم في الأول. طبعا هم هناك مش بيسموا المناطق دي غابة، لكن أنا بسميها غابة بسبب كثافة أشجار النخيل. اللهم بارك. خلاص أنا مش هعمل لك زوم تاني على المناطق الأخضر الغامق، فأنت عرفت إن كلها زراعة أو أشجار النخيل. لكن في شمال غرب الواحات البحرية عندنا مكان أخضر، بس لما نعمل زوم هنكتشف إنه بحيرة مالحة وبيسموها هناك بحيرة المغمور، لكن السياح بيسموها سولت ليك لأن ميتها مالحة مش عذبة. هو الواحات البحرية دي بيروح لها سياح؟ حوالي 70,000 سائح أجنبي بيزوروا الواحات البحرية كل سنة لأنه فيها آثار كتيرة وفيها عيون مياه علاجية. ممكن نقول إن مركز الواحات البحرية
فيها مدينتين كبار شوية، مدينة منديشة ومدينة البويطي عاصمة المركز. والواحات فيها بعض القرى زي قرية الحارة وعين الوادي والعوينة والجبالة والزبو والجفارة والجسر. وكمان لو سبت البويطي والجسر واتجهت جنوبا على طريق الفرافرة لمسافة 37 كيلو، فهتوصل لقرية الحيز، الحيز الشرقية والحيز الغربية. لكن معظم مدن والقرى وسكان وزراعات الواحات البحرية موجودين شمال هذا الطريق، ما عدا قرية الحارة وعين الوادي والجفارة موجودين جنوب الطريق. وبعيد جدا جنوبا زي ما شفنا موجودة قرية الحيز. وقرب مناجم الحديد يوجد تجمع سكاني في قرية اسمها المناجم. ومن الأماكن الموجودة في الواحات البحرية جبل مغرفة، ده اسمه جبل مغرفة، جبل منديشة، الهضبة الكبيرة دي اللي مقسمة الواحة البحرية كده اسمها جبل منديشة، بحيرة المغمور أو سولت ليك، تل المنصور بس هو غالبا بيسموه جبل الإنجليز، ده اسمه جبل الإنجليز عشان الإنجليز يمكن كانوا بيستعملوه في الحرب العالمية الأولى. وفي وسط البلد في البويطي يوجد متحف المومياوات وفندق الصحراء الغربية. وهنا جنب الغابة عندك البشمو، عين البشمو، فندق بدوين كاسل، فندق أحمد في آخر البلد من غرب، هو اسمه كده فندق أحمد. البويطي مدينة متكاملة فيها معظم الخدمات والبنوك والمصالح والوحدات الحكومية والمدارس اللي موجودة في أي مدينة مصرية. وتمتد مساحات ومحاولات الاستصلاح الزراعي في الواحات البحرية على نطاق طوله 86 كيلو متر. ولو عملنا زوم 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 على المنطقة دي مثلا هنلاقيها منظمة ومزروعة كغابة نخيل جميلة في الصحراء. لكن الغابة دي كانت مجرد أرض ابتدت تتخطط في سنة 2012 واتزرعت فيها فسايل نخيل صغيرة منظمة في سنة 2013. واللي زرعها مظبط إن المسافة بين كل نخلة والتانية تكون 7 أو 8 متر. وفي سنة 2015 الفسايل كبرت شوية، وده شكلها في سنة 2016، لكن كبرت خالص في سنة 2018 وبقت حاجة تفرح في سنة 2019. وادي الحال اللي وصلوا له في سنة 2022، ودي آخر صورة التقطها جوجل ايرث للمكان ده. وممكن طبعا تلاقي أراضي مروية بطريقة الري المحوري وشكل الخضار بتاعها جميل جدا. الأراضي كتيرة كتيرة جدا ومساحات كتيرة ممكن تتزرع، لكن الموضوع محتاج مصاريف كتيرة جدا ومجهود شاق ونفس طويل وصبر سنين كتيرة علشان تبدأ تكسب من المشاريع اللي زي كده. والمية طبعا بتكون هي أكبر تحدي، وفي سماسرة أراضي وناس كتيرة مش كويسة بيضحكوا على أي واحد ما يفهمش في نوعية الأراضي والتربة واحتياجات النباتات ويبيعوا له أي حاجة وهي ما تستاهلش الثمن اللي بيدفعوا فيها. والأرض ممكن تاخدها بعقد أو تشتريها من حد مضمون واضع يده عليها، وإن كنت أعتقد إنه دي مش السكة الأفضل. فالموضوع كمان محتاج مذاكرة كتير وسؤال كتير والتأكد من مصداقية الناس اللي بتتعامل معاهم وإن سمعتهم كويسة. بين البويطي والحيز منطقة فيها جبال غامقة ورملة غامقة، هي دي الصحراء السوداء. لكن لما تكمل طريقك بعد الحيز جنوبا وانت رايح الفرافرة، وقبل ما بتوصل الفرافرة بتعدي على المداخل الصحراوية اللي توديك الصحراء البيضاء. انا لا زرت الصحراء السوداء ولا زرت الصحراء البيضاء، لكن حاسس من الصور ان الصحراء البيضاء اجمل من الصحراء السوداء. الصحراء البيضاء اكيد تستحق الزيارة والتخييم والبيات ليلة. لو لقيت نفسك فاضي ومعاك العربية اطلع على الواحات البحرية وابقى اعمل رحلات السفاري دي او روح استكشف الفرص اللي هناك وما تقوليش معرفش الطريق. طيب نسيب الواحات البحرية ونروح الفرافرة، ولا اقول لك اعمل لي لايك واشترك في القناة، وفي الفيديوهات الجاية ان شاء الله نكمل جولتنا في الصحراء الغربية الواسعة. As we were approaching the white desert, the landscape started to change dramatically. The landscape started to fill up with thousands of sculpture-like rocks.
It was hard to believe it was done by nature. Here's another chicken. We started to wonder, are we on a different planet? Are we even still